Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم مزيان مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غندير واحد لا فيديو فيه 15 سؤال مهمه في اللغه الفرنسيه تستعملوها بزاف في لي ديفيرون سيتياسيون د لا كومونيكاسيون. 15 سؤال مهمه بزاف. الا كنتي اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديال ايمن زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا في لاشين وتفعل الجرس باش يبقى يوصلك ديال من جديد. الا كنتي ديجا ابوني تنقول لك ميرسي بوكو على لا كونفيونس ديالكم اي ميرسي بور لي كومونتير ديالكم ولي ميساج زوينين ديالكم. ان شاء الله غادي نستمروا اونصومبل باش كلشي ان شاء الله غادي يتعلم هاد لا لونغ هادي وغادي ديباني راسو على حسب هو فين بغى يديباني، سوا بور لي زيتود سوا بور لا كومونيكاسيون سوا بور لو طرافاي. ان شاء الله كلشي غادي يتعلم الفرونسي بطرق بسيطه. تنحاول نبتكر طرق بسيطه وفعاله ان شاء الله اللي غادي تعطي الجدوى ديالها باش كلشي ان شاء الله يتعلم. غادي نبداو على بركه الله. كيف قلت لكم اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد 15 سؤال مهم بزاف لا غنى عنها، لا غنى عنها في اللغه الفرنسيه. الوغ خصك تكون ضروري فهمهم وضبطهم. غادي نبداو على بركه الله. اول سؤال هو comment vous appelez-vous؟ comment vous appelez-vous؟ ما هو اسمكم؟ ولا نقدروا نقولوها تنقولوا هذيك فو تنقولوها الناس اللي تنحترموهم ولا الناس الكبار ولا الناس اللي ما تنعرفهمش. ولا تنقدروا نقولوا comment tu t'appelles؟ comment tu t'appelles؟ ما هو اسمك؟ الوغ عقلوا نقدروا نقولوا comment vous appelez-vous ولا comment tu t'appelles؟ كومون فوز ابليفو بالنسبه للناس اللي ما تنعرفوهمش والناس اللي كبار نورمالمون في لاج ديالهم. ولا كومون تي طابيل شي واحد صاحبنا ولا قريب لينا ولا قدنا تنقولوا له كومون تي طابيل. الوغ عقلوا عليها لاتكم السريه ما اسمكم وما اسمك. غادي ندوزو للسؤال الثاني كومون طاليفو؟ كومون طاليفو كيف حالكم؟ كيف حالكم؟ هادي فاش تلقاو هذيك فو ديما تنقولوا هادي تيتسمى فورمي دو بوليتاز، شويه ديال فيه الاحترام، فهمتوا؟ ولا نقدروا نقولوا كومون سافا؟ كومون سافا واش لاباس؟ ولا نقدروا نقولوا سافا؟ سافا زعما واش لاباس، ولا زعما باللغه العربيه بخير. الوغ نقدروا نقولوا كومون طاليفو؟ كومون سافا ولا سافا تو سامبلومون. الوغ عقلوا عليها لاتكم السر. غادي ندوزو للتروازيام كيستيون كومون سا سيكري؟ كومون سا سيكري؟ كومون سا سيكري كيف يكتب؟ كيف يكتب؟ كيف يكتب هذا نورمالمون؟ كيف يكتب هذا؟ تبغي تقول شي واحد كيفاش تكتب هذا تقول له كومون سا سيكري. بحال شي واحد قال لك كومون تي طابيل، مثلا انت بغيتي تقيد سميتو، مثلا قال لك جو مابيل عماد زنيتي، غادي تقول له كومون سا سيكري باش ما تخطالوش مثلا في النون ديالو تقول له كومون سا سيكري. غادي ندوزو دوفوني فو؟ دوفوني فو ولا نقدروا نقولوا دوفيان تو؟ دوفيان تو؟ دوفوني فو هي من اين انتم؟ دوفيان تو من اين انت؟ هذه فاش نبغيو نسولوا على الواحد منين، واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ الوغ تنقولوا دوفوني فو من اين انتم، ولا تنقدروا نقولوا سامبلومون تنقدروا نقولوا دوفيان تو من اين انت. غادي ندوزو للسانكيام كيستيون ان شاء الله. تنقدروا نقولوا كيل اج افيفو؟ كيل اج افيفو كيف قلنا هذه الاحترام فاش تلقاو ديك فو الاحترام. ولا نقدروا نقولوا كيل اج تو؟ كيل اج تو هي كم عمركم ولا كم عمرك. الوغ كيل اج افيفو ولا كيل اج تو، هاد لي فراس خصكم تكونوا ضابطينهم وتحفظوهم، عقلوا عليهم لعندكم السر. غادي ندوزو سيزيام كيستيون. فوالا نقدروا نقولوا qu'est-ce que vous avez appris؟ qu'est-ce que vous avez appris هي ماذا تعلمت؟ ماذا تعلمت؟ qu'est-ce que vous avez appris. نقدروا نقولوا qu'est-ce que tu étudiais؟ qu'est-ce que tu étudiais ماذا تدرس ولا ماذا تتعلم، بحال تقريبا. نقدروا نقولوا qu'est-ce que vous avez appris ولا qu'est-ce que tu étudiais، عندهم نفس المعنى. غادي ندوزو للساتيام كيستيون ان شاء الله. نقدروا نقولوا qu'est-ce que tu vas faire ce week-end؟ qu'est-ce que tu vas faire ce week-end ماذا ستفعل هذا الأسبوع؟ ماذا ستفعل نهاية هذا الأسبوع؟ qu'est-ce que tu vas faire ce week-end ماذا ستفعل نهاية هذا الأسبوع؟ نقدروا نقولوا في huitième question tu veux sortir avec nous؟ tu veux sortir avec nous ce soir؟ tu veux sortir avec nous ce soir؟ واش تبغي تخرج معنا هاد العشية؟ واش هل تريد أن تخرج معنا هذا المساء؟ tu veux sortir avec nous ce soir؟ نقدروا نقولوا tu veux sortir avec nous demain غدا. نقدروا نقولوا tu veux sortir avec nous ce week-end هذا زعما نهاية هذا الأسبوع. الوغ تتبقى ديك tu veux sortir avec nous وتزيد حداها شنو بغيتي انت. عقلوا على هاد لي كيستيون نعطيكم السر حيت مهمين بزاف. غادي ندوزو للسؤال رقم 9 ان شاء الله. السؤال رقم 9 شنو تيقول فيه؟ مثلا تنقولوا à quelle heure commence par exemple à quelle heure commence le concert؟ في أي وقت ولا في أي ساعة يبتدئ مثلا الحفل. ولا تنقولوا à quelle heure se termine le concert.
في اي وقت ينتهي. الوغ كاينه كومونس وكاينه سو تيرمين. كومونسي يبدا، سو تيرمين ينتهي. تنقولوا ا كيلور كومونس باغ اكزومبل لا سيونس، في اي ساعه تبدا الحصه، ولا تنقدروا ا كيلور سو تيرمين لا سيونس. فهمتوا الحصه؟ هنا عندنا كيسيون رقم 10 تنقدروا نقولوا كي سو كي سي باسي ديزولي كي سو كي سي باسي، ماذا حدث، ماذا وقع. كيسكو سي باسي، كي سي باسي، ماذا حدث ولا ماذا طرا ولا شنو وقع، بحال هكا. فهمتوني؟ غادي ندوزو ل 11 كيستيون. تنقولوا بارليفو اونغلي ولا بارليفو فرونسي. عقلوا، بارليفو اونغلي هل تتكلمون الانجليزيه؟ بارليفو فرونسي هل تتكلمون الفرنسيه؟ غادي ندوزو الكيستيون نيميرو 12. تنقدروا نقولوا كيلور ايتيل، كم الساعه، كيلور ايتيل، كم الساعه، كيلور ايتيل. ندوزو ل 13 كيستيون. كي جور سومنو، كيل جور سومنو. عقلوا، كيل جور سومنو، في اي يوم نحن. عندنا 14 كيستيون. où se trouve مثلا لوبيتال المنصور باغ اكزومبل، اين يقع، où se trouve هي اين زعما يقع مستشفى شي حاجه، ولا تنقولوا اوي هي فين. عندنا ال 15 كيستيون اللي هو الاخر. كومبيان سا كوت، زعما شحال الثمن ديالها. كومبيان سا كوت. الوغ عقلوا على هاد الكيستيون نعطيكم السر، حيت سو سون دي كيستيون لي تري امبورطون الدراري، عقلوا عليهم نعطيكم السر. خصكم تضبطوهم، خصكم تراجعوهم بليزيور فوا ان شاء الله باش تميتريزيو لا لونغ فرونسيز، و اوسي باش ان شاء الله تحاولوا تكومونيكيو تو سامبلومون. فهمتوني ولا فهمتوش؟ نتمنى ان لا فيديو ديال اليوم يعجبكم. ما تنساوش تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم، تخليو دي كومونتير واش عجبكم لا فيديو ولا لا. تقدروا تبروبوزيو عليها دوطخ سوجي مثلا اللي خلق لكم مشاكل ولا شي حاجه. الا عجبكم خليو لي كومونتير بان عجبكم باش ندير لكم عاوتاني اسئله اخرين. فهمتوني ولا فهمتوش؟ كان معكم ميمن زنيتي، الى امل اللقاء بكم في فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.